اقول لك سيارتك وين؟ يا مو قلت لك انا ذبيت يم الفيتر. ها، يم السمكري هذا براس الشارع؟ اي يما، اي، هذا راس الشارع. ليش وقت وديتها؟ ما صار كم يوم. يعني شقد كم يوم؟ صدق العاد شوكت تجيبها؟ قال لي كم يوم وتعال خذها. ايش قد كم يوم؟ ايش قد كم يوم؟ انت غير تحدد ايش قد كم يوم يعني. اقول لك شو خالك ماكو. ليش ما دريت تسافر؟ وش قد ويرجع؟ يعني كم يوم يما. اي، يعني ايش قد كم يوم؟ ايش قد كم يوم؟ لك عيني، كم يوم يعني شهر، شهرين، اسبوع، اسبوعين، انت ايش عليك؟ يعني كم يوم، يعني ايش بيك؟ غير اسبوع، شهر. يعني كم يوم؟ يعني ليش تعصبين؟ هي كم يوم، ليش تعصبين؟ ليش تنرفزيني؟ يا الله. اقول لك يما، شوكت تكبر وتتزوج واشوف جهالة قبل لا اموت؟ بعدنا صغير يما، ايش بيك؟ على كيفك مستعجله؟ يما، اريد اشوف جهالة قبل ما اموت، ما دايمة لكاني. اي صار يما، القي بنت الحلال واتزوج. طب بنيتي، طب طب عيني، طب هاي يما. هلا baby، شلونك؟ يما هلا هلا ببنيتي. baby، اعطيني فلوس عندك؟ يبا لا طايقتك، لا انت ولا ابوك. عثمان، يما تعال اسحب الغسالة. اي يما، جيت يما. خلاص طلعت صدق تنتل. شلون؟ أو رايح المدرسة؟ إيه، رايحة للمدرسة. الدنيا باردة يا الله. شكو؟ يما، شو شايفتك مرتاح اليوم؟ ايش بيك؟ هذا المحل الركن لعبور الشارع مسوي تخفيضات يخبلن، غسالة وتلفزيون 150 ألف، شبيهه؟ والفلوس هاي عندي هنا بجيبي. 150؟ الله أكبر! راح تروح تجيب هسه؟ الساعة بيش يما؟ الساعة ب9. ليش؟ خلي اروح اقوم اجيب واجي لعد. زين يما، قول إن شاء الله. يما، ليش اقول ان شاء الله؟ شوف فلوس بجيبه هذا المحل عبور الشارع. الله يهديك يا يما. السلام عليكم يما. هلا يما، وعليكم السلام. ها يما، بشرنا، ايش صار على التلفزيون والغسالة؟ يما، ان شاء الله كنا نسولف سويه. يما، ان شاء الله الفلوس بجيبي. يما، ان شاء الله نزلت من الدرج. يما، ان شاء الله دا اروح لابو المحل. يما، ان شاء الله انبقت.